بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى على النبي. إذ نادى ربه نداء خفيا الله يفتح عليك يا رب. الله أكبر. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب الله أكبر. ربنا يبارك فيك يا مش مندوح. الله يعزك. واشتعل
النبي، يا نور النبي. تعليق. وإني خفت الموالي من ورائي فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يرضى عليك. الله أكبر. اذكر الله. الله أكبر. جميل يا عم شريف. الله أكبر. الله يفتح عليك يا رب. وإن